هاي يعني ايه تصميم جرافيكي او جرافيك ديزاين او تصميم جرافيك، وايه انواعه، وايه البرامج اللي احنا المفروض نتعلمها عشان نكون جرافيك ديزاين. اول نقطة، يعني ايه تصميم جرافيكي؟ هي حاجة مدموجة فيها اشكال وانواع وصور معطيات معينة عشان اشوفها فافهمها. مختصر الكلام. طيب دلوقتي ايه الحاجات اللي محتاجينها عشان نتعلم الجرافيك ديزاين او نشتغل في الجرافيك ديزاين؟ اول حاجة هي تكونوا بتعرفوا ترسموا. هل لازم؟ في انواع لا، بس في انواع بتكون محتاجة. فخلينا اول حاجة معانا هي الرسم. تاني حاجة كل الانواع وكل المجالات هي معانا هي التصميم. يعني ايه تصميم؟ تفهموا وتعرفوا تعملوا تصميم بشكل كويس يريح العين. وتالت حاجة وهي اللي معانا برضو في كل الانواع والمجالات هي البرامج اللي احنا بنستخدمها بقى عشان نبدأ ننتج التصميم الجرافيكي. اوكي، ايه انواع بقى ومجالات الجرافيك ديزاين اللي انا ممكن اتعلمها عشان ابدا اشتغل في الجرافيك ديزاين او كجرافيك ديزاين؟ فخليني اقول لكم انواع مختصره ونبذه عنها بشكل بسيط، وفي فيديوهات قادمه ان شاء الله ممكن بقى امسك لكم كل حاجه واقول لكم دي معناها ايه وايه اللينكات والحاجات اللي احنا ممكن نتعلمها منها وازاي نبدا شغل فيها. فخلينا دلوقتي في انواعها. اول نوع فيها هي تصميم الهويه البصريه او الهويه التجاريه لبراند معين. انا مثلا لو قلت لكم فودافون، اول حاجه تكون في دماغكم ايه؟ هي اللوجو بتاعها واللون الاحمر بتاع فودافون. لما قال لكم كوكاكولا، كوكاكولا هتفتكروا دايما اللوجو الكلمه بتاعتها واللون برضو الاحمر بتاعها. هل اللون بتاع الاحمر بتاع كوكاكولا زي اللون بتاع فودافون؟ نو. وكذلك برضو لو قلت لكم الاهلي، هتشوفوا الاهلي ان ليه لون احمر. هل اللون الاحمر بتاع الاهلي زي اللون الاحمر بتاع كوكاكولا زي اللون الاحمر بتاع فودافون؟ نو. كل حاجه ليها لون او درجه معينه. فدي الهويه البصريه. باختصار الكلام اللي هو انا بعمل لوجو وبعدين بختار لون معين البراند ده بيعبر عن البراند ده. طبعا مش بنختاره هباء، بيكون ليه معنى. واخر حاجه بقى ببدا اعمل لها تصاميم بتاعتها واللوجوهات والبوسترات والبانرات بتاعت الشركه ديت او اللوجو والهويه البصريه اللي انا عاملاها للشركه ديت. والبرنامج اللي محتاجين تعلموا فيه الهويه البصريه، اول برنامج واهم برنامج والمعتمد عليه كل الشغل بتاع الهويه البصريه هو الاليستريتور. وبعد كده الفوتوشوب ده تعملوا الموك اب وتحطوا فيها اللوجو اللي انتوا عملتوه، الهويه البصريه اللي انتوا عملتوها للبراند ديت، تحطها بشكل واقعي في شكل موك اب على الفوتوشوب. فده مختصر الحاجه عن الهويه البصريه، اللي هو نوع مهم جدا من انواع الجرافيك ديزاين وناس كتير بتشتغل فيه. وبرده بنكون محتاجين فيه شويه ابداع، مش لازم تكون بتعرف ترسم فيه او شاطر في الرسم قوي، بس لازم تكون عارف ازاي تجرد اشكال وهي فيها سنة ابداع شوية. فدي اول حاجة هي الهوية البصرية والهوية التجارية. تاني حاجة هي الاعلانات التجارية اللي هي الماركتينج اللي موجودة في كل حتة حوالينا في العالم. وانتوا ماشيين في الشارع بتشوفوا البوسترات والبانرات اللي موجودة، ده الجرافيك ديزاين هو اللي عامل الشغل دوت. ده مش بيكون فيه محتاج انك بتكون بتعرف ترسم، لانه اكتر شغله بيكون بالفوتوشوب وما بيكونش معتمد اكتر على الرسم. فمش لازم تكون بتعرف ترسم، بس لازم تكون عارف يعني ايه تصميم. واهم برنامج محتاج تتعلمه في النقطه ديت في الاعلانات ديت هي الفوتوشوب. طبعا طبعا طبعا. ثالث نوع هو تصميم واجهات المواقع الالكترونيه. زي ما انتم شايفين على اليوتيوب، تفتحوا اليوتيوب فتلاقوا اليوتيوب موجوده في نقطه معينه والصفحات موجوده في مكان معين ومتقسمه بشكل معين، فوق وتحت وعلى الجنب وتحت مش عارفه ايه وفوق مش عارفه ايه، وبتضغط على كذا فيطلع كذا. ده كله هو تصميم واجهات مواقع الالكترونيه. الفيسبوك، تفتحوا الفيسبوك صفحتكم وصورتكم موجوده في منطقه معينه، السيرش في منطقه معينه، التاليف في منطقه معينه. ده كله مندرج تحت الجرافيك ديزاين، شغال يو اي يو اكس ديزاين، عشان لو انت حبيت تسيرش عنه اسمه يو اي يو اكس ديزاين. فده بيكون دارس يعني ايه برضو تصميم ويعني ايه اليو اكس ديزاين، وده له ابعاد تانية كتير قوي ممكن تدخلوا وتسيرش عنها. ده برضو حلو قوي. ده اللي انتوا بتعملوه بعد كده تدوا للشركه او الشركه توديه بقى للمبرمج اللي هيبدا يعمل فيها الموقع دوت. رابع نوع وهو الموشن جرافيك، وده اصعب نوع فيهم، مش اصعبهم ولكن بيكون اكثر جهدا من اللي فاتوا دول كلهم. ليه؟ لان بيكون هو عباره عن فيديو صغير بيدي رساله معينه للبراند ديت او للشركه اللي عامله الاعلان الموشن دوت. بيكون عباره عن مثلا تحريك لوجو
او اعلانات بنحرك فيه المنتج بطريقه معينه وبنحط حاجه وبنطلع حاجه وحاجه بتدخل وحاجه بتطلع. ساعات بيستخدموه في مقاطع فيديو تعليمي بحد كده بيطلع بيشرح ايه هو الشركه دي او ايه هي الحاجه دي. ده بيكون هو الموشن جرافيك. واهم برنامج فيه هو الافتر افكت. لو انتم محتاجين تتعلموا الموشن جرافيك وتبداوا في تعليم الموشن جرافيك، برنامج الافتر افكت صاحبكم في المرحله ديت او هو الاساس كله. ممكن يكون صعب في البدايه بس هو مع التدريب بتلاقوا الموضوع بسيط وسهل. ومعاه طبعا الالستريتور ومعاه برضو الفوتوشوب عندكم بتحتاجوا ترسموا وتحولوا حاجات من عليه وتربطوا البرامج في بعضها عشان في الاخر يطلع لكم فيديو معين. بس اهم برنامج فيه هو الافتر افكت. فالافتر افكت معانا والالستريتور معانا والفوتوشوب برضو معانا في الموشن جرافيك. خامس نوع فيهم هو الالستريشن ارت. ده بيكون عبارة عن الكتب اللي انتوا بتمسكوها وتلاقوا فيها رسومات معينة. ده بيندرج برضه تحت الجرافيك ديزاين. المجلات اللي بتفتحوها وبتشوفوا فيها تصميم المجلة نفسه شكله عامل ازاي، الصور في منطقة معينة او رسم في صفحة معينة والكلام في منطقة معينة. ده بيكون متقسم واصلا متهندس من اساسا من تحت الجرافيك ديزاين اللي شغال الحاجة ديت. وبرضو كذلك في المجلات اللي بيستخدموها بتاعت ميكي ماوس وماجد والكلام دوت، ده برضو بندرج تحت الجرافيك ديزاين. هو اللي شغال فيها الكوميك طبعا كله عبارة عن رسم. والرسومات اللي بتبقى على التيشيرتات ده برضو تحت الجرافيك ديزاين في الالستريشن. وهنا بنحتاج نستخدم الفوتوشوب برضو والالستريتور. وفي برامج تانية برضو رسم بنستخدمها في الالستريشن بس الاهم فيهم هما الفوتوشوب والالستريتور. وانتوا لو عايزين تشتغلوا في شركة بخصوص الحاجات ديت فلازم تكونوا عارفين الفوتوشوب والالستريتور، ما تروحوش تدوروا على اي بدايل تانية غيرهم لان دول الاساس. خصوصا الالستريتور برضو مهم وبيحتاجوه جدا في الشركات يعني. اخر نوع وهو اللي هو النوع السادس هو الانيميشن. انيميشن اللي هو ال2 دي او ال3 دي اي حاجه بنستخدمه برضو في الاعلانات ان احنا نعمل اعلان لحاجه معينه. او الرسوم المتحركه بقى عموما اللي هي الرسوم المتحركه بتاعه الاطفال او بتاعه الكبار او الكلام ده كله. الرسوم المتحركه برضو مندرجه تحت الجرافيك ديزاين يعني. فالانيميشن برضو مندرج تحت كلمه الجرافيك ديزاين اللي شغالها بيسمى بالجرافيك ديزاين انيميشن انيميتور الكلام ده كله. في اهم برنامج محتاجين تتعلموه في الانيميشن، في برامج كتير بصراحه للانيميشن، الادوبي انيميت في البرنامج دوت. وفي برامج رسم وممكن نستخدمها زي في اوبن تونز وفي بوم توم وفي الفوتوشوب. في ناس برضو بتشتغل فوتوشوب تحريك فوتوشوب بس مش الشركات. والموهو برضو بيكونوا محتاجينه في الانيميشن. اوكي، فده يعني ايه جرافيك ديزاين وايه اللي محتاجينه عشان نبدا كجرافيك ديزاين وايه المجالات والانواع اللي ممكن نتعلمها عشان نشتغل فيها والبرامج. رابع نقطه بقى عايزه اتكلم فيها وهي اللي شاغله بال الناس كلها هي ان الذكاء الاصطناعي هيحتل مكان او خطر على المصممين الجرافيكيين. فخليني اقول لكم نقطه مهمه بس يعني اودي دماغكم ليها، هي ان زمان ما كانش فيه ديجيتال، ما كانش فيه حاجه اسمها الديجيتال وان احنا نعمل حاجات ديجيتال زي البوسترات والانيميشن الحاجات دي كلها، ما كانش اي حاجه ديجيتال. فلما بدا يطلع الديجيتال يقولوا ان ده خطر على المصممين دلوقتي وعلى الانيميشن ومش عارف ايه وكده. في جانب كان بيقول كده وفي جانب لا كان بيقول كان ده هيطور منه. وده بالفعل الناس اتعلمت الديجيتال وبدات تستخدمه والحاجه بقت بروفيشنال اكتر ما كانت هي يدويه. دلوقتي نفس الكلام طلع الذكاء الاصطناعي فكله برضه عمال بينكر الذكاء الاصطناعي. كان في الاول بينكره دلوقتي لا، بس الاول كله كان عمال بينكر الذكاء الاصطناعي وخايفين من الذكاء الاصطناعي انه يكون خطر على المصممين. بس هيجي وقت برضه احنا كمصممين نتعلم الذكاء الاصطناعي وازاي نستفيد منه في الشغل بتاعنا. فاهمين؟ يعني محدش هيعرف يستخدم الذكاء الاصطناعي ويطلع بيه شغل كويس غير اللي اساسا دارس فاهم يعني ايه جرافيك ديزاين في خصوص بقى المجالات كلها. فحته ان انتوا تخافوا يعني تخافوا لو انتم ما تعلمتوش الذكاء الاصطناعي. فلازما بعد ما تشتغلوا وتتعلموا في الجرافيك ديزاين العادي والغير الذكاء الاصطناعي تبداوا بقى لما الذكاء الاصطناعي كمان يتطور شويه هيقولوا برضو ان هو بقى اخطر. ولكن احنا محتاجين نتعلم الذكاء الاصطناعي عشان نعرف نشتغل بيه ونواكب العصر. في فرق كبير ما تجيبوا اتنين، واحد عارف يعني ايه جرافيك ديزاين وشغال في الجرافيك ديزاين بيعرف يعمل اعلانات بيعمل بوسترات بقاله كتير وشغال فيها فاهم، وشخص ما هوش فاهم وجبتوا الاثنين وقعدتوا تقولوا طلعي دلوقتي حاجه بالذكاء الاصطناعي او رسمه بالذكاء الاصطناعي. الشخص الفاهم دارس واشتغل كتير بيها
هيعرف يطلع حاجه كويسه جدا عن الشخص اللي مش عارف حاجه هيطلع حاجه وحشه ومش هيعرف يعملها. فده المقصود بان انتوا ما تخافوش برضو من الذكاء الاصطناعي وان هو يستحوذ وان هو مش عارفه ايه، هو فعلا طور وبقى احسن كتير، فاحنا المفروض نستغله في ان احنا نبقى احسن كمان والشغل بتاعنا يبقى افضل بكل بساطه. فما تخلوش حاجه وغير بقى ان التصميم ان الذكاء الاصطناعي يبقى خطر وهنحتل مكاننا ومش عارفه ايه. لا، احنا لازم نواكب العصر والحاجه اللي احنا فيها، ما يفضلش مثلا الحاجات دي عماله تتقدم والتكنولوجيا تتقدم واحنا لسه بنستخدم حاجات تقليديه وحاجات قديمه. طبعا هيبقى خطر علينا وهيحتل مكاننا، بس لو احنا بنتقدم معاه وبنتعلم الحاجات اللي طالعه جديده دي عشان نعرف نطلع بيها شغل احسن، ساعتها هنكون بنواكب العصر ومش هنكون خايفين من حاجه. تمام. فدي النقطه اللي كنت عايزه اتكلم فيها بخصوص ان الذكاء الاصطناعي يستحوذ على المصممين والكلام ده كله. كانش حد دلوقتي بيتعب يدخل كليات وبيقعد يتعلم من الصفر يعني. بس اتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو وفهمتوا يعني ايه ناس بقى اللي لسه صغيره شويه عايزه تعرف يعني ايه تصميم ويعني ايه جرافيك ويعني ايه الكلام ده كله، ايه المجالات وتايهه. فده مختصر الطريق. ده كان فيديو النهارده، بتمنى تكونوا استفدتوا منه واشوفكم في الفيديو الجاي. باي باي.